يا الله، السلام عليكم شباب من ملعب الصناعة. نرحب بالكابتن ياسر قاسم، نجم منتخبنا الوطني، وان شاء الله كل التوفيق، كل التوفيق لياسر قاسم وللمنتخب الوطني وجمهور الزوراء الحبيب. ياسر قاسم، اهلا بك. جمهور الزوراء يحييك، ياسر قاسم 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 اهلا بك. وبعض الجماهير ذيك اللعبة نزلتها يغنون بغانينا. لا تضوجون، باعوا، الزوراء وجمهور الزوراء اساس الدوري العراقي. زين حبايب، وتو ارتاح قلبي. وانت اللي دربي، تو ارتاح قلبي، وانت اللي دربي. اليوم راحت كل الامور، اليوم راحت كل الامور. اليوم صاروا 5 نجوم، اليوم صاروا 5 نجوم. وللبرازيل، للبرازيل، للبرازيل، هنوني رايح للبرازيل، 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 للبرازيل. هنودي رايح للبرازيل، للحويجه، للحويجة، للحويجة، يونس رايح للحويجة. للحويجه، للحويجه، للحويجه. يونس رايح للحويجة. تحية جمهور الزوراء، حتى لو هاي اللعبة نخسر او نتعادل، احنا صاعدين. ونبارك، نبارك للاخ، اليوم صارنا عندنا الشرف بياسر قاسم. تحية لكم و bye bye.